شنو داروا؟ الحمد لله صافي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. هذا من الاختصاص، هذا من الاختصاص. المحامون قالوا في الصالح سي حمر طلع السكر، حنا ما سمعناش، ولكن الانسان قال في الصالح. دار الحق وزهق الباطل. كما كتشوفوا، المحكمة حكمت الصالح ديالنا، وان ينصركم الله فلا غالب لكم. والحمد لله، وكنشكروا اي واحد كان معنا اليوم، وكنشكروا الصحافة اللي كتضحي بوقتها وكتجي معنا هنايا، وكنشكركم واحد واحد، والعز والحمد لله رب العالمين. حقيقة فرحانين كهيئة دفاع وكتنسيقية بهذا الخبر السعيد اللي هو المحكمة ديال القضاء الاستعجالي حكمت بعدم القبول للامور اللي ترناها وتروها الزملاء الافاضل في المناقشات ديالهم. المهم الساكنة يعني من هذا المنبر هذا كنوجه لها التحية وكنقولوا شكرا على الصمود ديالهم وشكرا على المعاناة اللي عانوها في هذه الايام هذا، وان شاء الله الامور كتبشر بالخير، وشكرا جزيلا ونعطيو الفرصة. بداية كنشكروا هذا القضاء الشامخ ببلادنا على إنصافه للساكنة بهذا الحكم الذي يعتبر حلقة من الحلقات التقاضي. اليوم المحكمة الابتدائية بطنجة قالت كلمتها بعدم قبول هذه الدعاوى. كما كتعرفوا جميعا بأن القانون فيه ما هو شكلي وما هو موضوعي، وبالتالي فإن هذه الشركة المدعية لم تثبت حتى صفتها وأهليتها، فبالأحرى إثبات هذا الحق التي تزعمه. وبالتالي نقول هنيئا للساكنة بهذا الارتياح وهذا الاطمئنان عقب الاستماع إلى النطق بالحكم بهذه الجلسة. شكرا للجميع، شكرا للصحافة على تغطية مجريات هذه القضية، وكما قلت هي حلقة من بين الحلقات التي يمكن أن يسفر عنها هذا الملف، ونقف دائما جنبا إلى جنب مع هؤلاء الأحرار، هؤلاء الشرفاء، يعني شرفاء وساكنة حي بن كيران، وشكرا لكم. بزاف عندنا عيد، عاد نعرفوا نعسو اليوم، عاد نعرفوا نعسو، وكون جبرنا نذبحوا اليوم حولي والله العظيم. علاش؟ لان كانت ثقتنا بالعدالة كبيرة، حنا عندنا واحد الحق وسهرنا عليه وتلمينا واحتجينا، علاش؟ باش هذا الحق يبقى لينا، باش ما نضيعوش، وربي ما حشمناش. وتحية كبيرة لهيئة المحامين، لهيئة المحامين اللي كتعاطف وكتعاطف مع الدراوش وجات لنا حقنا، والشكر كبير للساكنه والصحافة اللي كتنقل الراي والصوت ديال الشعب، تحية كبيرة. حنا حياتنا كاملة وحنا هنايا. انا ما سكنتش في حومه الشوك، ولكن في خوتي هذا كاملين، خوتي كامل، الاباء ديالنا والاولاد ديالنا وكلشي. والحق ديال الانسان عمره ما يضيع، الحق كيضيعش. والعز المحامين ديالنا والاباء ديالنا والامهات ديالنا، كلشي اللي طلعوا طلعه وحده، هضرنا بهضره وحده، كنقولوا للوالدين ديالنا سير انت هضر، سير هضر حقك. هذا الحق، هذا الحق، الحق ما كيمشيش لصحابو، الحق كيبقى الانسان ديالو اللي طلعناها لاجوره بلاجوره، خبعنا درهم ودرهم باش بنينا الدار ديالنا، الدار ديالنا. واخا ما سكناش هنا، اختي خوتي ساكنين هنايا، خوتي كاملين، خوتي كاملين خوتي. والعز محمد السادس، الله ينصر سيدنا، والله يخلي المحامين ديالنا يوقفوا معانا. والعز العز، ويحيى الملك ويحيى محمد السادس. السلام عليكم ورحمة الله.